حين اهتز العرش تحت أقدام الطاغية، وعرف أن السر الدفين قد خرج ليقتله. لن أموت مسمومة. في أعمق زنازين القصر انقلب السحر على الساحر، وتحول العجوز الجائع إلى إعصار من الغضب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في قناتكم قصص حقيقية تكشفت. اليوم نكشف لكم ملحمة من أغرب حكايات الصبر والفرج في التاريخ، عن السر الذي غير عقلية النجاح، وكيف يمكن للإنسان التغلب على أقصى التحديات. قبل أن نبدأ رحلتنا الملهمة، لا تنسوا الاشتراك ليصلكم تحفيزنا اليومي. والآن لنعد إلى البداية. التاج السلطاني المفقود منذ قرن كامل يقبع الآن بين يدي رجل عجوز يرتجف من شدة الجوع وسط الكلاب الضالة. قبل دقائق معدودة كان باران يبكي عاجزاً، يمسك بقطع اللحم القليلة ليطعم الكلاب، بينما أمعاؤه تلتوي من ألم الجوع الشديد. دخل منزل آبائه القديم المهجور، تلاحقه أنفاسه المتعبة، باحثاً عن أي شيء يستر به جوعه في زوايا البيت المنسي. وفجأة تعثرت قدمه الضخمة ببلاطة مكسورة، لينبعث من أسفلها صوت فراغ غامض حرك غريزته ليرفعها ويبدأ الحفر بجنون تحت الأرض. ومن بين ذرات التراب الداكنة انشق ظلام الحفرة عن بريق ذهبي أعمى بصره وهز أركان قلبه. صندوق حديدي ضخم محشو بكنوز السلاطين المفقودة، ورسالة سرية تحمل ختماً ملكياً لم يره أحد منذ عقود. فتح باران الرسالة المنسية لتكشف عيناه عن سر يقلب تاريخ المملكة. من يعثر على هذا الكنز فهو الوريث الشرعي المغدور. وفي تلك اللحظة ذاتها داخل قصر الخلافة كان السلطان غياث يقف قلقاً، وكأن لعنة العرش بدأت تتحرك ضده. اندفع قائد الحراس صخر إلى قاعة العرش، حاملاً أنباءً عن تحركات غريبة واهتزاز في الأرض القديمة للمدينة. لم يعد باران، ذلك العجوز الجائع الذي يستجدي كسرة خبزه، لقد أيقظ الكنز في عروقه، دماء السلاطين الثائرة. تحت جنح الظلام تسلل باران خارج منزله القديم، يحمل على كتفيه العريضين جزءاً من الذهب، متوجهاً إلى سوق المدينة السري. كان السوق السفلي يعج بالخارجين عن القانون والتجار الغامضين، مكان لا يسأل فيه أحد عن مصدر الذهب أو هوية صاحبه. حين سكب باران القطع الذهبية العتيقة، تراجع التاجر إلى الخلف خطوة، فصك هذه العملات يعود لعهد السلطان المخلوع قبل عقود. لكن عيون السلطة لا تنام. كان قائد الحراس صخر يراقب السوق من الأعلى، وقد لفت انتباهه ذلك العجوز الضخم ذو اللحية البيضاء. في ممر الخروج الضيق اعترضت حراس السلطان طريق باران، شاهرين رماحهم الحديدية بأمر مباشر من قيادتهم. باندفاعة مرعبة تفوق سنه، قاوم باران الجنود بيديه العاريتين، مستعرضاً قوة عضلية جبارة أطاحت بأول المهاجمين أرضا،
أطلق باران ساقيه للريح وسط أزقة المدينة الضبابية بعد أن أدرك أن أمره قد كشف وأن حياته باتت في خطر محقق. عاد صخر إلى القصر مسرعاً لينقل الخبر، فاشتعل غضب السلطان غياث معلناً أن ظهور هذا الذهب يعني بداية النهاية لملكه. أصدر السلطان غياث أمراً صارماً وقاطعاً لصخر: احرقوا الحي القديم بأكمله واعتقلوا ذلك العجوز حياً أو ميتاً. عاد باران إلى منزله القديم المغدور وأغلق الباب بالمتاريس الثقيلة، وهو يعلم أن جيش السلطان بأكمله سيكون هنا قبل شروق الشمس. أسرع باران نحو الحفرة السرية ليلتقط الرسالة الملكية القديمة، فهي سلاحه الوحيد لكشف الحقيقة أمام الشعب قبل أن يقتله الحرس. في الخارج كانت النيران تلتهم هدوء الليل، حيث قاد صخر جحافل حرس القصر مخترقاً الأزقة الضيقة وعيناه تلمعان بالشر. استيقظ سكان الحي القديم مرعوبين على أصوات قرقعة السلاح وصيحات الجنود الغاضبة التي ملأت الأرجاء بالخوف. وبضربة واحدة عنيفة من كتل الحديد تحطم باب منزل باران العتيق، وتطايرت شظاياه معلنة اقتحام الحرس. وجد باران نفسه محاطاً برماح الموت من كل جانب، لكن جسده الضخم ثبت كالصخر ولم تظهر عليه أي علامة للخوف. خطى قائد الحراس صخر داخل الغرفة المحطمة، وعلى وجهه ذي الندبة القديمة ارتسمت ابتسامة النصر المظلمة. ولكن حين وقعت عينا صخر على الصندوق المفتوح ورأى أسرار الخلافة الدفينة، تلاشت ابتسامته وحل محلها رعب صامت. كبل العجوز الضخم بالحديد الثقيل وسحب تحت مياه المطر الغزيرة نحو زنازين القصر. وسط نظرات حسرة صامتة من أهل الحي، ألقي بباران في أعمق زنازنة تحت الأرض حيث لا يصل شعاع شمس، لكن روحه الثائرة كانت تزداد اشتعالاً خلف القضبان. وفي الأعلى في قاعة العرش كان السلطان غياث يذرع الأرض ذهاباً وإيابا، ينهشه القلق بعد أن علم أن السر العتيق لم يعد مدفوناً. في عتمة السجن وقف قائد الحراس صخر بمفرده أمام زنازنة العجوز، ينظر إليه بصمت طويل يحمل في طياته الكثير من الشكوك. رفع باران رأسه المثقل بالهموم، والتقت عيناه الزرقاوان الحادتان بعيني القائد، وكأنه يقرأ ما يدور في عقله من حيرة وتساؤلات. تحدث العجوز بنبرة صوت عميقة هزت جدران السجن: أنت تعلم الحقيقة يا صخر، تعلم أن الطاغية الذي تخدمه ليس صاحب العرش الشرعي. وقعت الكلمات على مسامع قائد الحراس كالصاعقة، فظهر التردد لأول مرة على ملامحه القاسية، وارتجفت يده القابضة على الشعلة. وفي أعالي القصر استقر رأي السلطان غياث على الخلاص النهائي، ففتح خزانته السرية مخرجاً زجاجة سم أسود شديد المفعول. سلم السلطان السم لأحد خدمه المقربين، والغموض يلف المكان، آمراً إياه بدسه في طعام السجين العجوز.
قبل حلول الفجر. تسلل الخادم المأجور عبر الممرات المظلمة للسجن تحت الأرض، يحمل وعاء الحساء المسموم متوجها لإنهاء حياة صاحب السر. وضع الطعام أمام باران، لكن حنكة السنين جعلته يتوجس خيفة، فنظر إلى الحساء المتصاعد منه بخار غريب ورفض أن يمد يده إليه. وفجأة تسلل أحد الكلاب الضالة من فتحة تهوية مكسورة بجدار الزنزانة، واقترب جائعا ليلعق من ذلك الحساء المتروك. لم تمض ثوان حتى سقط الكلب ميتا على الأرض، لينكشف المخطط الدنيء أمام باران، ويتحول جوعه وصبره إلى بركان من الغضب. عاد قائد الحراس صخر إلى الزنازنة ليلا ليتفاجأ بجثة الكلب الميت، فأدرك فورا أن السلطان حاول تصفية العجوز سرا بالسم. اتخذ صخر قراره الحاسم، فتح باب الزنازنة الحديدية ودخل نحو باران، مدفوعا بشرفه العسكري ورفضه لهذه الخيانة الدنية. دون أن ينطق بكلمة واحدة، انحنى قائد الحراس وفك القيود الحديدية الثقيلة عن معصمي العجوز الضخم، معلنا تحريره. وقف باران بكامل هيبته وجسده المفتول بعد فك قيوده، وتبادل مع صخر نظرة عهد صامتة على إسقاط الطاغية ونصرة الحق. قاد صخر باران عبر ممر سري إلى مخزن السلاح السفلي للقصر، وقدم له سيفا فولاذيا عتيقا يليق بقائد الجيوش الحقيقي. تسلل الاثنان معا عبر البوابة الخلفية للقصر، مغادرين أسوار القلعة تحت غطاء الضباب الكثيف لبدء الخطوة التالية. اتجه باران وصخر إلى معسكر سري في أطراف الغابة، حيث تجمع رجال المقاومة الذين ينتظرون هذه اللحظة منذ سنوات طويلة. رفع باران الرسالة السلطانية المنسية عاليا أمام الثوار، وقرأ عليهم بنبرته القوية حقيقة العرش المغصوب ونسبه الشريف. وفي الصباح صعق السلطان غياث حين علم بهروب السجين واختفاء قائد حرسه صخر، ليدرك أن عرشه بات مهددا بالزوال. صرخ السلطان في وزرائه بقلب يملأه الذعر: اجمعوا الجيش بالكامل، جهزوا الفرسان، إنها حرب شاملة لحماية المملكة. مع شروق شمس اليوم الجديد، وقف باران في مقدمة الجموع الغاضبة من أهل المدينة، والذين قرروا الخروج عن صمتهم ومواجهة الطغيان. وبجانبه ثبت قائد الحراس صخر يوجه المقاتلين بخبرته العسكرية العريضة، واضعا خطة اقتحام أسوار القصر المنيعة. تحركت الثورة كالسيل الجارف نحو بوابات القصر العتيق، حيث تحصن بقية جنود السلطان خلف الدروع والأسوار بقلوب يملأها الرعب. وبضربة بطولية واحدة قادها باران بجسده الجبار، تحطمت البوابات الحديدية الكبرى لتفتح طريقا مباشرا نحو قلب الخلافة المغتصبة. اندلعت معركة طاحنة داخل ساحة القصر الخارجية، حيث واجه صخر رجاله السابقين محاولا تحييدهم ودفعهم للاستسلام دون دماء بلا فائدة. شق باران طريقه بثبات وثقة وسط الفوضى، يملأ قلبه يقين الحق، متوجها مباشرة إلى الداخل حيث يختبئ رأس الفتنة والفساد. انهارت حصون الطاغية بالكامل، وهرب الوزراء والخدم في كل اتجاه، تاركين القصر المنهب يواجه مصيره المحتوم. انفتحت أبواب قاعة العرش الكبرى بقوة، ليقف العجوز الجائع سابقا على أعتاب الحكم، معلنا نهاية زمن الصمت والاضطهاد. هناك خلف العرش الذي دنسه بالظلم، قبع السلطان غياث يرتجف ذعرا، ممسكا بخنجر ذهبي لا يقوى حتى على رفعه.
اقترب باران منه بخطوات بطيئة حاسمة تعكس هيبة السلاطين الحقيقيين، واضعا حدا لسنوات الظلم الطويلة التي عاشتها المدينة. وقف باران بجسده الجبار كالجبل الشامخ فوق الطاغية، مادًا يده القوية لينتزع رمز السلطانة التي سرقت من عائلته قديماً. بأيد ترتجف وعينين مكسورتين، سلم غياث التاج المرصع بالجواهر، معلناً انكسار كبريائه ونهاية حكمه المظلم للأبد. دخل قائد الحراس صخر برفقة رجال المقاومة الأوفياء، حاملين القيود الحديدية ليربطوا بها الطاغية ويسوقوه إلى العدالة. أخرج غياث مكسوراً ومقيداً من القاعة التي ظلم فيها العباد لسنوات، ليرى بأم عينيه كيف تتبخر القوة الزائفة في لحظات. تأمل باران التاج الذهبي بين يديه العريضتين، متذكراً رحلته القاسية من الجوع والفقر إلى هذه اللحظة التاريخية الفارقة. جلس العجوز ذو الجسد المفتول على العرش الملكي ليعود الحق لأصحابه، وتتنفس جدران القصر أنفاس العدالة الغائبة. تقدم القائد صخر وانحنى باحترام شديد أمام العرش، رافعاً سيفه الفولاذي ليقسم يمين الولاء والطاعة للسلطان الشرعي الجديد. امتلأت قاعة البلاط الملكي بأهالي المدينة الذين جاءوا يباركون العهد الجديد، والبهجة تملأ صدورهم بعد زوال الغمة. وكان أول قرار اتخذه السلطان باران هو فتح خزائن القصر وتوزيع الأموال والذهب على الفقراء والمحتاجين الذين عانوا الويلات. تحولت ساحات المدينة إلى احتفال شعبي ضخم، حيث أدرك الجميع أن زمن الجوع قد ولى، وأن فجر العدل قد أشرق أخيراً. بدأ السلطان باران في تنظيم شؤون البلاد، ووقع المراسيم السلطانية لإعادة بناء المنازل المهدمة وتعويض كل من تعرض للظلم سابقاً. عادت الحياة تدب في أركان الحي القديم، وتحولت شوارعه التي كانت كئيبة إلى خلايا نحل من البناء والبهجة الصادقة. وأصبح القائد صخر حارساً وفياً للحق، يسهر على أمن المدينة ويحمي حدودها بجيش يدين بالولاء للعدل وليس للمال. أما غياث الطاغية فقد حكم عليه بالعمل في مناجم الحجر ليتذوق مرارة الشقاء الذي أذاقه للناس طوال سنوات حكمه المظلمة. وفي ليلة هادئة عاد باران إلى بيته القديم المهجور ليتأمل تلك الجدران الطينية التي شهدت على جوعه الطويل وصبره المرير. نظر إلى الحفرة السرية التي كانت تحوي الصندوق الحديدي مبتسما بنبل، بعد أن تحول الذهب المدفون إلى خبز وأمان للناس. وحين خرج إلى الأزقة الخارجية أحاطت به الكلاب الضالة ذاتها، لكنها لم تكن تعوي جوعا هذه المرة، بل تحركت حوله بوفاء وسلام. رفع باران بصره إلى السماء وعيناه تفيضان بالدموع، حامدا ربه الذي اختبر صبره بالجوع وكافأه بالسر الكامن تحت الأرض ليصنع التاريخ. مرت السنوات وظلت حكاية العجوز الجائع والكلاب الضالة درسا تتناقله الأجيال في هذه المملكة عن الصبر المتبوع بالعدالة والفرج. فالخير لا يضيع أثره أبدا، والسر الذي دفنه الخوف أخرجه الله في الوقت المناسب لينتهي زمن الظلم ويبدأ عهد السلطان باران. ودي يا جماعة كانت قصتنا النهاردة. أتمنى تكون القصة عجبتكم، وياريت تكتبوا لي في الكومنتات انتوا بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، وياريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروني إن شاء الله في القصة القادمة.